إذا ندوزو لي زيكزارسيس لو كور دو لا فيتاس موين يعني السرعة المتوسطة. قبل ما نبداو هاد لي زيكزارسيس نذكروا بأهم العلاقات اللي شفنا في الدرس. إذا قلنا بأن لا فيتاس موين باش نحسبوها خصنا لا ديستونس يعني المسافة المقطوعة، وخصنا لو طون يعني لو طون دو باركور يعني المدة الزمنية لقطع هاد المسافة. إذا قلنا بأن السرعة هاد لا فيتاس موين كنحسبوها يعني لونيتي انترناسيونال يعني الوحدة العالمية هي المتر على السكوند، ولكن الوحدة العملية اللي كنخدمو بها لونيتي براتيك هي الكيلومتر على الساعة. إذا كيفاش ندوز من الكيلومتر على الساعة للمتر على السكوند ولا العكس؟ إذا إلا بغيت نحول الكيلومتر على الساعة للمتر على السكوند، إما كنمشي بالطريقة العادية أن هاد لا ديستونس نحولها للمتر، إلا كانت بالكيلومتر نحولها للمتر، وهاد لو طون إلا كان بالسكوند نحولو للساعة، ولا نستعمل هاد العلاقة مباشرة يعني الكيلومتر على الساعة إلا بغيت نحولها للمتر على السكوند غادي نقسم على 3.6. إلا كانت عندي بالمتر على السكوند وبغيت نحولها لكيلومتر على الساعة غادي نضرب في 3.6 باردون هنا 3.6. ومن بعد شفنا لا ديستونس داغي يعني مسافة التوقف، يعني واحد الفيكول إلا بغات توقف خاصها تقطع هاد المسافتين، هذه كنسميوها مسافة رد الفعل، وهذه مسافة يعني هذه ديستونس دو رياكسيون، هذه ديستونس دو فريناج. يعني دو رياكسيون هي المسافة اللي قطعتها داك لا فواتور ولا لو كاميون اكسيتيرا و داك لو شوفور كيفكر انه يفراني، هذه هي لا ديستونس دو رياكسيون. فاش كيبدا يفراني حتى كتوقف هاد السياره كنسميوها ديستونس دو فريناج. هاد لا ديستونس دو رياكسيون راه كتعلق يعني بداك الوقت اللي كيستغرقو هو لردة الفعل ديالو، كنسمي هذا لو طون دو رياكسيون. اذا لا ديستونس دو رياكسيون قلنا كتساوي لا فيتيس باش غادا داك الفيكول فوا لو طون دو رياكسيون اللي كيكون 1 سكوند، يعني تقريبا 1 سكوند، ولكن راه كيعطيوه في التمرين. اذا نبداو l'exercice 1. Une voiture part de face à 8 heures vers Ifrane qui est loin de face de 65 km. Il arrive à 9h15 minutes. 1. Calculer la vitesse moyenne de cette véhicule. إذا باش نحسبوا la vitesse moyenne قلنا كنطبقوا هاد la relation V est égal D divisé par T. شنو عندنا بأن D est égal 65 km وعندنا T est égal. إذا T هو يعني دار الديبار مع 8 فوقاش وصل حتى ل 9:15 دقيقة. إذا شحال دار الوقت؟ غادي نديرو 9h15 minutes moins 8 heures. إذا شحال غادي تعطينا؟ يعني استغرق في هذا الباركور 1h15 minutes، ولكن حنا هاد 1h15 minutes خصنا نحولوها للور، يعني ما يبقاش عندنا هاد المينيت هنايا. اذا قلنا باش نحولو هاد المينوت يعني الدقيقه للساعه خصنا نقسمو على 60، واصلا هنايا 15 راه باينه 15 دقيقه راه هي ربع ساعه، اذا هي 0.25 لان ربع هي 0.25. ولكن الا ما عرفتيهاش بهذه الطريقه شنو غادي دير؟ غادي تاخد هاد 15 مينوت وغادي تقسمها على 60. الا قسمنا على 60 غادي تعطينا 0.25، يعني لو طون هو 1,25 اور. اذا عندي دابا لا ديستونس بالكيلومتر، لو طون بلور، اذا غادي نحسب لا فيتيس. اذا سي 65 كيلومتر بار 1,25 اور اللي غادي تعطينا 52 km par heure. Transformer cette vitesse en mètres par seconde. يعني باش نحولوها لمتر par seconde يكفي أننا نقسموها على 3.6. إذا V تقال 52 km par heure اللي كتساوي 52 divisé par 3,6 mètres par seconde اللي غادي تعطينا تقريبا 14,44 كيلومتر متر بار سكوند. إذا حولناها لمتر بار سكوند. Exercice 2. Sur une ligne droite, يعني عندي une ligne droite, une voiture A suit une voiture B
en maintenant constante la distance qui les sépare. La voiture A roule à une vitesse de 86 km par heure. يعني عندي هنايا جوج طوموبيلات A و B. يعني A تابعة B يعني غاديين في هذا الاتجاه وهاد A غادا بواحد لا فيتاس ديال 86 كيلومتر باغ اور وكيحافظوا على هاد المسافة بيناتهم. يعني ديما هاد المسافة بيناتهم ما كتغيرش في هاد الباركور. quelle est la vitesse de la voiture B؟ إذا بما أن هاد المسافة بيناتهم ما كتغيرش إذا لا فواتور B راه حتى هي غادا بنفس السرعة اللي غادا بها لا فواتور A. إذا V سي 86 km par heure لأن la distance بيناتهم est constante. 2. Quel est le type et la nature de mouvement de la voiture A dans le référentiel terrestre؟ إذا فاش كيقولوا لنا لو تيب راه واش عندي واحد الموفمون دو ترانسلاسيون ريكتيلين ولا موفمون دو ترانسلاسيون كيرفيلين ولا موفمون دو ترانسلاسيون قلنا سيركولير ولا موفمون دو روتاسيون. هادو هما لي تيب اللي شفنا في الدرس الاول. اما لا ناتور يعني واش موفمون داك الموفمون راه يونيفورم ولا موفمون اكسيليري ولا موفمون روتاردي اللي شفنا في الدرس الثاني ديال لا فيتيس. اذا هنايا لو تيب عندي هنايا هاد لا فواتور ا بغاو ديال لا فواتور ا غادا سور اون ليني دروات. اذا اون لين دروات راه عندها واحد لا تراجيكتوار اللي هو ريكتيليني. يعني الا خدينا واحد النقطه منا راه غنلقاو واحد تراجيكتوار ريكتيلين. بما ان لا خدينا هاد لا فواتور راه اي سيغمون راه غادي تبقى باراليل للحاله ديال الاولى اثناء الحركه شنو كنقولوا بان راه عندي ترانسلاسيون ريكتيلين. اذا هذا بالنسبه لو تيب. اذا تيب ترانسلاسيون ريكتيلين. وبالنسبه لا ناتور اذا شنو عندنا بان لا فيتيس يعني غادا بواحد لا فيتيس اللي هي كونستانت. اذا كيفاش غادي تكون لا ناتور ديالها؟ اذا لا ناتور راها واحد الموفمون اللي هي يونيفورم. اذا لا ناتور موفمون يونيفورم. الا قالوا لنا عطي موفمون يعني لا عطاونا جوستيفيو غادي نقولوا بان لا فيتيس اي كونستانت. اذا موفمون يونيفورم. هنا ما عطاوناش لا جوستيفيكاسيون اما لا عطاوها لنا نديرو باسكو لا فيتيس اي كونستانت. Est-ce que la voiture B est en mouvement ou est au repos par rapport à la voiture A؟ إذن هاد لا voiture B راه ما كيتبدلش الموضع ديالها بالنسبة ل A. لأن علاش؟ لأن قالوا لنا في المعلومات بأن راه كتبقى المسافة بيناتهم ما كتغيرش وبالتالي هاد لا voiture B est au repos. إذن A B est au repos par rapport à A. إذن par rapport à la voiture A. إذا إلا بغينا ناخدو B بارابور au référentiel terrestre راه غنقولو في هاد الحالة بأن B est au mouvement بارابور au référentiel terrestre. ولكن بارابور A راه A يعني بحال كتبان لها هاد لا فواتور B راه ما كتتحركش لأن المسافة ديال بيناتهم ما كتغيرش. يعني البوزيسيون ديال B ما كيتغيرش بالنسبة للبوزيسيون ديال لا فواتور A. Exercice 3. Calculer la vitesse moyenne V d'un piéton met 1 heure 10 minutes pour parcourir 3,5 km. يعني واحد غادي على رجليه عطاونا المسافة اللي قطع والوقت اللي قطع هاد المسافة فيه. قالوا لنا حسبوا لا فيتاس. إذا شنو كنطبقوا العلاقة ديالنا V égale D divisé par T. عندنا D égale 3,5 km. عندنا T 1 heure 10 minutes. اذا هنايا اللي خصنا نردوا البال باش نحولوا هاد المينوت لان حنا بغينا بلور لان الكيلومتر كتمشي مع لور. اذا هاد 10 مينوت غادي نقسموها على 60 وغادي تعطينا 0.166. المهم حنا كنديروها تقريبا 0.17 ونديرو 0.17 زائد 1 اللي غادي تعطينا 1.17 ساعة. اذا هنايا غادي نعوضوا عاد نعوضوا عاد كنديروا لابليكاسيون نيميريك حتى كنلقاو كنحولوا كنلقاو
يعني بلي زونيتي اللي بغينا. اذا v est égal 3,5 divisé par 1,17 وغادي تعطينا 3 km par heure. 2. Calculer la vitesse moyenne d'une voiture parcourt 97,5 km en 1 heure et demie. إذا هنايا ما عنديش شي حاجة اللي صعيبة، عندي هادي بلوغ و لا ديستونس بالكيلومتر، يكفي أنني نعوض في هاد العلاقة. إذا v تيغال d divisé par t، ديما كنذكروا بالعلاقة يعني التعبير ديالها، كنكتبوا داكشي اللي عندنا ونشوفوا واش كاين شي حاجة غادي تحول، يعني كنعوضوا كل غروندور بلا فالور ديالو وكنجيو كنحسبوا شحال في اللي غادي تعطينا 65 km par heure. 3. Calculer la durée du trajet d'un véhicule roule en moyenne 89 km par heure sur 356 km. إذا هنايا تبدل شوية على هاد لي دو كيسيون. هنا عطاوني نحسب لا دوري. إذا باش نحسب لا دوري دائما كنطلق من العلاقة ديالي v تيغال d divisé par t، يعني لا بغيت t هي d divisé par v. عندي d c'est 356 km و v c'est 89 km par heure، وكنعوض كنلقى يعني t تيغال 4 heures. Exercice 4. Donnez la relation de la distance d'arrêt DA. إذا شفنا في لو كور راه DA la distance d'arrêt est égale la distance de freinage plus la distance de réaction. Ou l'indiro la distance de réaction plus la distance de freinage. De donner la relation qui permet de calculer la distance de réaction. إذا قلنا la distance de réaction هي داك المسافة اللي كيقطعها السائق وهو كيفكر أنه يفراني. إذا هاد لا ديستونس دو فرينا دو رياكسيون كيفاش كنديرو نحسبوها؟ إذا كنطلقوا من العلاقة ديالنا v تيغال d divisé par t، يعني حنا بغينا d تيغال v فوا t. إذا هنا كنزيدو حداها لا ديستونس دو رياكسيون، هنا غنديرو لو طون دو رياكسيون. إذا سي في هي داك السرعة باش غادا هاد لا فواتور ولا الفييكول فوا داك لو طون دو رياكسيون اللي كيتبدل من يعني من انسان لاخر، ولكن هو كيتراوح يعني كيكون تقريبا 1 سكوند. 3. Calculer la distance d'arrêt d'une voiture qui traverse une distance de freinage df est égal 6 mètres et une distance de réaction dr est égal 10 mètres. إذا هنايا كنعوضو هنايا. إذا هنايا عندنا في الكور dA est égal df plus dr، وهنا عاطينهم لينا. إذا هنايا df 6 متر بلس 10 متر اللي هي 16 متر. 4. Calculer la distance de réaction pour une personne. Son temps de réaction TR est égal 1 seconde,5 et la vitesse de son camion est V est égal 50 km par heure. إذا هنا شنو غادي نطبقوا هاد العلاقة هادي؟ عندنا la distance de réaction est égal V fois TR. عندي بأن V est égal 50 km par heure وعندي T est égal 1,5 seconde. إذا هنايا بما أن عندي هاد لو طون بسكوند خصني نحول هادي المتر بار سكوند. إذا باش نحولها للمتر بار سكوند قلنا كنقسمو على 3.5 3.6. إذا إلا قسمنا 50 على 3.6 غادي تعطينا تقريبا 13,89 متر بار سكوند. إذا دابا عندنا لا فيتاس وعندنا لو طون غادي نعوضو وغادي نلقاو هنايا. إذا غادي نديرو هاد 1,5 سكوند فوا 13,89 متر بار سكوند، غادي تمشي هاد السكوند مع السكوند وغادي تبقى لي هاد لا ديستونس بالمتر اللي غادي تجي هي 20,83 متر. إذا نعاودو حسبوها. 5. Calculer le temps de réaction. Pour une personne, sa vitesse de sa voiture est V est égale 66 km par heure et la distance de parcours pendant sa réaction est dr est égale
18 متر. اذا هنايا شنو عطاونا نحسبوا هاد التاغ. اذا باش نحسب التاغ بحال العلاقه اللي طبقت هنايا. اذا باش نحسب التاغ راه هي dr divisé par v. اذا dr شحال عندي هي 18 متر. اذا هنايا حتى نحول. اذا t est égal d est égal 18 متر وعندي v est égal 66 km par heure. خصني نحولها للمتر بار سكوند، يعني باش نختزل بالمتر. اذا الا بغيت نحولها للمتر بار سكوند خصني نقسم على 3.6. الا قسمتها على 3.6 تعطيني 18.33 متر بار سكوند. اذا كنجيو كنعوض تاغ غادي تكون هي الداغ اللي هي 18 متر ديفيزي بار في اللي ولكن هاد المره في بالمتر بار سكوند لان هادي بالمتر. اذا 18.33 متر بار سكوند اللي غادي تعطيكم تقريبا 0.98 سكوند اللي هي تقريبا 1 سكوند. اذا هاد لو طون دو رياكسيون هو اللي قلنا كيتزاد الا كان هاد لو شوفور التركيز ديالو قليل، يعني كان شارب شي دواء ولا الكول ولا واخد دي دروغ. اذا كتزاد هاد لو طون دو رياكسيون. وإلا تزاد هاد لو طون دو رياكسيون يعني كتزاد لا ديستانس دو رياكسيون.